في فيديو النهاردة هنتعلم سوا العلامات ذات الصوت الواحد في اللغة المصرية القديمة، واللي بتعبر كل علامة هيروغليفية فيها عن صوت واحد في قراءة الكلمة، واللي هي نفس فكرة الحروف الهجائية في اللغة العربية. هناخد العلامة ونعرف بتمثل ايه في الطبيعة، ونعرف الصوت اللي طالع منها بيعبر عن حرف ايه باللغة العربية، وكمان هنعرف الترجمة الصوتية للعلامة بالأحرف اللاتينية والعلامات الخاصة واللي اتكلمنا عن فكرتها في الفيديو اللي فات. النسر المصري، العلامة دي بتمثل في الطبيعة النسر المصري، واللي بتعبر عن حرف الألف، يعني استخدمها المصري القديم علشان يعبر عن صوت حرف الألف. والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية بالعلامة دي اللي شبه رقم 3 باللغة الإنجليزية. ورقة النبات أو القصبة، العلامة دي بتمثل في الطبيعة ورقة نبات أو قصبة، وهي بتعبر عن حرف الألف اللي تحته همزة زي ما بنشوف مثلا في اسم إليسا، أو برضو بتعبر عن حرف الياء. يعني المصري القديم لما بيحب يعبر عن صوت الألف اللي تحته همزة اللي هو إيه أو حرف الياء بيستخدم علامة ورقة النبات. والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية باستخدام حرف الآي. العلامتين اللي قدامنا دول، أول علامة بتمثل ورقتان نبات أو جريدتان، والعلامة اللي جنبها بتمثل 2 شرطة مايلة. هما الاتنين بيعبروا برضو عن حرف الياء. يعني ممكن يعبر المصري القديم عن حرف الياء بأن هو يستخدم علامة 2 ورقة نبات أو 2 شرطة مايلة. والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية باستخدام حرف الواي. ذراع إنسان باليد وجزء من الساعد، العلامة دي بتعبر عند المصري القديم عن حرف العين، والترجمة الصوتية بالعلامة دي واللي شبه حرف السي الإنجليزي. علامة فرخ السمان أو العلامة اللي جنبها اللي هي شبه حرف الواو المقلوب، وده الشكل المختصر لفرخ السمان في الخط الهيراتيقي. وتم استخدام العلامتين دول للتعبير عن حرف الواو. يعني المصري القديم لما بيحب يعبر عن حرف الواو يا بيستخدم علامة فرخ السمان يا العلامة اللي جنبها واللي هي برضو علامة فرخ السمان، لكن الشكل المختصر لفرخ السمان واللي ظهر بيه في الخط الهيراتيقي. والترجمة الصوتية هتكون بحرف الدبليو. ساق إنسان بالقدم بتعبر عن حرف الباء، والترجمة الصوتية باللي عصايتها لفوق. مقعد من الجريد بيعبر عن حرف الباء برضو، والترجمة الصوتية باللي عصايتها لتحت. حي بقرنين اللي هي الطريشة، العلامة دي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الفاء، والترجمة الصوتية بحرف الإف. البومة والعلامة التانية مش معروف بالتأكيد بتمثل ايه، ربما بتمثل ضلعان. العلامتين دول بيعبروا عن حرف الميم. يعني برضو لما المصري القديم بيحب يعبر عن حرف الميم يا بيستخدم علامة البومة يا بيستخدم العلامة التانية واللي هي ربما بتمثل ضلعان. والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية بحرف الام. موجة الماء والعلامة التانية التاج الأحمر، الاتنين بيعبروا عن حرف النون. موجة الماء بترمز لحرف النون، والتاج الأحمر تاج مصر السفلى بيرمز لحرف النون، وده جاء من كلمة نت اللي بتعبر عن تاج مصر السفلى، فبقى التاج الأحمر ده ممكن يجي يرمز لحرف النون. يعني لما يحب المصري القديم يعبر عن حرف النون يا بيستخدم علامة موجة الماء يا بيستخدم علامة التاج الأحمر. والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية حرف الإن. فم الإنسان وده بيعبر عن حرف الراء، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية حرف الآر. العلامة دي بتمثل مدخل وفناء بيت أو ربما حظيرة أو كوخ من الجريد، والعلامة دي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الهاء، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية حرف الاتش. جديلة من الكتان أو فتيل مضفور، العلامة دي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الحاء، والترجمة الصوتية هتكون بحرف الاتش وتحته نقطة. يعني لما نشوف حرف الاتش وتحته نقطة نعرف ان ده حرف الحاء، وان دي الترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية عن حرف الحاء، عشان الأجانب ما عندهمش حرف الحاء زي ما هو موجود عندنا في اللغة العربية.
العلامة دي بتمثل مشيمة الطفل أو ربما كرة من الخيط، وهي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الخاء، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية اتش وتحتها زي علامة 7 صغيرة. يبقى برضو لما نشوف العلامة اللي هي اتش وتحتها زي 7 صغيرة نعرف ان دي الترجمة الصوتية لحرف الخاء. العلامة اللي قدامنا دي بتمثل معدة حيوان مع الذيل، وهي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الغين، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية اتش وتحتها شرطة أفقية. يبقى برضو لما أشوف علامة أو حرف الاتش وتحته شرطة أفقية أعرف إن ده الترجمة الصوتية لحرف الغين. العلامتين اللي قدامنا دول، أول علامة خالص اللي هو القماش المطوي، والعلامة اللي جنبها اللي هو مزلاج الباب. الاتنين دول بيعبروا عن حرف السين. يعني المصري القديم لما بيحب يعبر عن حرف السين يا بيستخدم علامة القماش المطوي أو بيستخدم علامة المزلاج، وإن كان المزلاج بيعبر في حالات كتيرة جدا عن حرف الزين، والترجمة الصوتية هتكون بحرف الاس. علامة بركة الماء، العلامة دي بتمثل في الطبيعة بركة ماء، وهي بتعبر عن حرف الشين، والترجمة الصوتية هتكون بحرف الاس وطالع منه زي قرنين كده أو زي رقم 7. يبقى أول لما أشوف حرف الاس ومعمول له زي قرنين كده أعرف إن دي الترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية واللي بتعبر عن حرف الشين. تل رملي منحدر، العلامة دي بتمثل في الطبيعة تل رملي منحدر، واستخدمها المصري القديم علشان يعبر عن حرف القاف، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية عن طريق استخدام حرف الكي وتحت نقطة. يبقى لما أشوف حرف الكي وتحت نقطة أعرف إن كده الحرف ده بيمثل الترجمة الصوتية لحرف القاف. سلة من الخوص بودن واحدة، العلامة دي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الكاف، والترجمة الصوتية حرف الكي. العلامتين اللي قدامنا دول، أول علامة بتمثل في الطبيعة حمالة الزير أو الجرة، والعلامة اللي جنبها بتمثل في الطبيعة حقيبة أو جعبة من الكتان، والاتنين بيعبروا عن حرف الجيم. يعني المصري القديم علشان يعبر عن صوت حرف الجيم يا كان بيستخدم علامة حمالة الزير أو بيستخدم علامة الجعبة من الكتان، لكن في الحقيقة تم استخدام علامة حقيبة الكتان في كلمات قليلة جدا للتعبير عن حرف الجيم. يعني في الأغلب كان بيستخدم علامة حمالة الزير علشان يعبر عن حرف الجيم، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية باستخدام حرف الجي. العلامتين اللي قدامنا دول، أول علامة بتمثل رغيف الخبز أو كعكة، والعلامة اللي جنبها بتعبر عن المدقة أو إيد الهون، والاتنين بيعبروا عن حرف التاء. رغيف الخبز بيعبر عن حرف التاء، والعلامة التانية اللي هي المدقة أو إيد الهون رغم إنها في الأصل بتنطق تي إلا إنها جت في كلمات كتيرة جدا بتعبر عن حرف التاء، خاصة لما بترافق حرف الحاء، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية بحرف التي. العلامة اللي قدامنا دي بتمثل في الطبيعة عقال الدواب اللي هو حبل بتقيد بيه الحيوانات، والعلامة دي استخدمها المصري القديم علشان يعبر عن حرف الثاء، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية هتكون باستخدام حرف التي وتحته شرطة أفقية. يعني برضو لما أشوف حرف التي وتحته شرطة أفقية أعرف إن دي الترجمة الصوتية لحرف الثاء. العلامة دي بتمثل في الطبيعة يد إنسان، وهي بتعبر عند المصري القديم عن حرف الدال، والترجمة الصوتية بالأحرف اللاتينية بحرف الدي. علامة الثعبان، العلامة دي بتمثل في الطبيعة ثعبان، واستخدمها المصري القديم علشان يعبر عن حرف الجي اللي هو الجيم المعطشة، والترجمة الصوتية هتكون باستخدام حرف الدي وتحته شرطة أفقية. يبقى برضو لما أشوف حرف الدي وتحته شرطة أفقية أعرف إن ده الترجمة الصوتية اللي بتعبر عن حرف الجي اللي هو الجيم المعطشة. واخر حرف معانا العلامة دي بتمثل اسد، وهو بيعبر عند المصري القديم عن حرف اللام، والترجمة الصوتية بالاحرف اللاتينية بحرف ال.
وبكده يكون انتهى فيديو النهاردة من قناة حبة إيجيبتولوجي، واللي تعرفنا فيه على الحروف الهجائية في الخط الهيروغليفي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتدوس لايك وتشير الفيديو علشان غيرك يستفيد بيه. تابعونا دائما وأبدا. كانت معكم سالي أحمد. حافظوا على أثاركم، تحموا تاريخكم. بتمنى لكم هيرو نافر.